عرفتو ما كاينش اللي كيبغيك اكثر من والديك والله. عرفتو ملي جيت هما كيجيبوا لي داكشي اللي تشهيت، ما عرفتش علاش حسيت واحد الاحساس في شي شكل، عرفتو فرحت بحق الله. تخيلوا انت من خويا الصغير ما خدامش باقي كيقرا، يلاه عنده الباك هاد العام، مشى مسكين جاب لي 5 كيلو ديال الليمون. شوفوا مسكين قالت لنا الصباح بساطل وخلات لي بسطيله صايله، قالت لي فين يجيك الجوع كيدوري وتاكل تتبردي غدايدك كاع داكشي كنتي مشهيه، وغنديرو كل نهار، بقى كل مرة تاكلي منه فيما تشهي كولي منه. عرفتي كنت مخصص وحق الله تخنقت بالبكا، قالت لي كل مرة بقيت تاكلي منه. بسم الله. شحال جاب لي ديال الليمون هذاك اللي كيعجبني واللي كينتشر هذاك الحامض. بغيت نهضر لكم على هذا ال produit هذا اللي دار ال buzz هاد الايام، ومنهم ماما شريته فعلا. تخيلوا معايا، قال لك يبدل لك اللون ديال الجسم ديالك كامل، ماشي غير وجهك ولا يديك ولا اي بلاصة، يعني من راسك حتى رجليك كيبيضوا، يعني كيبدل لك اللون ديال الجسم ديالك. كنتي سمرا كيفتح لك اللون ديال البشرة، يعني بلا produit بلا حتى شي حاجة كتشربي هذا بوحديتو. انا ما كيحسبش ماما، عرفتي ماما اكثر من شهر وهي متبعة، ها هو صافي بقات لها غير هذا وتسالى. عيطات ليا اليوم قالت لي دليل راني ما لقيتوش، قلبت عليه في les para وداكشي كيتسالى بهذا ال buzz اللي داير، جبت لها واحد اخر. ملي مشيت عند ال para قلت لها بغيتو، صيفطت لي ماما التصويره ديالو، قالت لي لا انت سمعتك حامله ما تاخديش، قالت لي ممنوع على الحامل اللي كيرضع. بغيت نقول لكم اي وحده شفتوها هازه هذا ال produit الحاملة ولا قلت لكم حامله ومرضعه ما تاخذوش، ما كياخذوا لا حامل لا مرضع لا حتى شي حاجة، هي باش تعرفوا. هذا ال produit بصح نيت انا شفت النتيجة على ماما بصح واعر، ولكن الحاملة والمرضع ما تاخذوش، ولكن فعلا واعر. ها هو خليت واحد باقي جديد ضمني والله حتى واعر، الثمن ديالو ما غاليش.